ما هو شكل الأرض؟ مسطحة أم كروية؟ جدل كبير بين فريقين واستدلالات قرآنية من الفريقين، ولكن أيهما أقرب إلى العقل والمنطق؟ هل الأرض مسطحة أم أن هذا من جنون العقل البشري المشكك؟ وكيف أشار القرآن إلى كروية الأرض بإشارات لطيفة؟ وكيف نفهم هذه الآيات التي توهم أن هذه الأرض غير كروية؟ بإذن الله سوف أثبت لكم اليوم نظرياً وتطبيقياً رأيي في شكل الأرض، فسيروا في مناكبها. فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها. فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها. هل الأرض كروية أم مسطحة؟ بعد الموسم الأول من برنامج فسيروا كان عندي حلقة بعنوان الأرض، وجاءتني كثير من الأسئلة يقولون شيخ فهد اتق الله، كيف تقول عن الأرض كروية وهي مسطحة؟ وأنا طبعا من وجهة نظري وأنا مؤمن تماما أن هذه الأرض كروية. كل الأدلة العلمية والحقائق العلمية تدل بشكل واضح أن الأرض هي أشبه بالكرة. I understand that people in the past didn't have the opportunity that we have now in the space era to go outside our planet and look from the distance. So now, of course, there is no doubt at all that the Earth has a spherical shape because we have taken photographs from space. هذه شغلة تحسب على نظرية الأرض المسطحة أنها دائما تفرض اللي هو يسمونها نظرية المؤامرة أو الكونسبيرسي ثيوري. دائما يعتقدون كل شيء مؤامرة، فكل ما انتهت الأدلة العلمية قال هذه مؤامرة من القوى العالمية أنها تسيطر. من السهل أن تقول إن الأرض مسطحة أو حتى مربعة أو مستطيلة، ولكن من الصعب أن تثبت هذا إثباتا علميا دقيقا. دكتور، هناك من يقول أن هذه الأرض مسطحة وليست كروية من الناحية الجيولوجية، هل هذا الكلام صحيح؟ Well, the Earth is of course flat. No, I'm just joking. حرش والله. Well, just look at the moon, right? What do you say, Khmer? It's circle, right? It's sphere. So the sun and all the other planets, we have the pictures. Okay, they are circle, sphere. Why not the Earth? يقول الله سبحانه وتعالى: خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل. معنى يكور أي يلف، كان العرب يقولون يكور العمامة أي يلف العمامة، فلا يمكن أن يكور الشيء وهو مسطح. ونحن الآن في الأرض إذا نظرنا إلى الشمس نرى أن هذه الشمس عبارة عن كرة كبيرة، وكذلك القمر إذا كان مسطحا لا يمكن أن نراه بهذه الأشكال، نراه بشكل المحاق ثم الهلال ثم البدر ثم يعود مرة أخرى إلى هلال. فلو كان القمر غير كروي لم نراه بهذه الأشكال المختلفة. أول من أعلن أن الأرض كروية كدولة تعلن كروية الأرض وتعترف باعترافا رسميا كانت الخلافة الأموية، وكان ذلك في عهد الخليفتين الأمين والمأمون، وكذلك الرشيد في عصر التطور والنهضة وعصر الترجمة. وكثر علماء المسلمين الذين تخصصوا في الفلك، فكان منهم الرازي والصوفي والبتاني والبيروني والشريف الإدريسي وغيرهم من علماء الفلك الذين شهد لهم الغرب اليوم بطول باعهم في علم الفلك، وترجمت كتبهم اليوم إلى اللغات الغربية. أول سؤال نسأله لمن يعتقد أن الأرض مسطحة: أين نهاية الأرض؟ إذا كانت قرص لها نهاية، لأن الدائرة لها حواف. ماذا يحدث في حواف هذه الأرض؟ You just travel. You travel to other places and you will immediately notice where the sunrise and the sunset take place at different times. And this is just a consequence of the fact that different parts of the sphere or the Earth are illuminated by the sun.
because of the Earth being a sphere. الليل والنهار طبعا يحدث عندما يكون جزء من الأرض مواجه للشمس فيكون عنده نهار، والجزء المظلم اللي يكون في ظل الأرض يكون هو ليل. من المستحيل أن نضع قرص تحت أي مصدر من مصادر الضوء ويترك لنا جزء القرص أو جزء الفلات منه مظلم والجزء الثاني مضيء. فلم يستطيعوا أن يفسروا هذا التفسير تفسيرا علمي مناسب. تكلمنا عن الآيات التي تثبت كروية الأرض، والآن نتكلم من ناحية العقل على إثبات كروية الأرض. أقول لكل شخص يقول عن هذه الأرض أنها مسطحة، اذهب الآن وأنا أكلمك، اذهب الآن إلى أي ساحل بجانبك، قف عند هذا الساحل وانظر إلى السفينة والقارب الذين يدخلون داخل البحر. انظر إلى هذه السفينة وهي تدخل كيف تختفي؟ تجد أن هذه السفينة تذهب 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 ثم تختفي ثم تنزل داخل البحر. لماذا نزلت؟ لأن الأرض كروية. كذلك غروب الشمس، عندما تجلس عند الساحل غروب الشمس تجد هذه الشمس من هذه الناحية، فإذا دخل الغروب تجد الشمس تنزل ثم تنزل ثم كأنها تدخل داخل البحر. لماذا؟ لأن الأرض كروية والشمس كروية. لو كانت الأرض مسطحة والشمس كروية لرأيت الشمس تختفي بهذه الطريقة، تبعد وتختفي. وهذا ما يثبت أن هذه الأرض كروية من ناحية العقل. من السهل جدا اليوم الدخول من خلال اليوتيوب على قنوات وكالة فضاء عالمية وتتابع فيها التصوير لايف وبشكل مباشر من إحدى المحطات الفضائية. If you take a flight and you go from a place in the northern hemisphere to the southern hemisphere of the Earth, you will see that the stars and the moon also are upside down. من الأدلة اللي ممكن تذكرها ومستحيل تحصل في الأرض المستوية اللي هو الفصول الأربعة. شلون تصير الفصول الأربعة؟ الفصول الأربعة لما محور دوران الأرض مائل بشكل بسيط تدور حول الشمس، فتتركز الأشعة على الجهة الشمالية من الكرة الأرضية فيصبح عندنا صيف، وفي الجنوب يكون شتاء. والعكس صحيح، بعد دوران الأرض تكون تمركز الأشعة في الجنوب فتكون صيف، وفي الشمال يصير شتاء. هل من الممكن يصير هذا أو تفسر الفصول الأربعة إذا تكلمنا عن الأرض المسطحة؟ لا يمكن. إذا لم تقتنع إلى الآن بكروية الأرض، احجز الآن على كل الطائرات الموجودة أمامك في هذه الصورة، سواء كان الطيران من الشرق إلى الغرب أو من الغرب إلى الشرق. سوف تجد أن كل الطيران يطير فوق المحيط وليس عبر القارات. Continue working in the same direction for enough time and you go in a straight line, you will arrive at the same starting point, which is a natural consequence of the fact that the Earth is spheric. رب العالمين من تيسيره للناس أن جعل الأرض مستوية والأرض بعد ذلك دحاها. لا يوجد أي تعارض بين كروية الأرض وما دل عليه القرآن، وهذا القول ذكره ابن حزم في القرن الخامس الهجري، وأكد على أنه ليس هناك أي تعارض، بل قال إنه لا يعلم عن عالم راسخ في العلم من المسلمين ينكر أن الأرض كروية، ولا ينسب لأي عالم راسخ في العلم يقول إن القرآن يدل على أن الأرض مسطحة. أنا لا أريد أن أرد على كل شخص يفهم غير فهمي ويعتقد غير اعتقادي، واعتقاد كثير من الناس طبعا، أن هذه الأرض جاءت كروية. ولكن ردي على بعض الأشخاص الذين يؤمنون أن هذه الأرض مسطحة ويستدلون بآيات كثيرة فهمت خطأ، وهذه الآيات هي جاءت بيان من الله سبحانه وتعالى أن هذه الأرض يابسة نستطيع العيش عليها ومسخرة من الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول: والله جعل لكم الأرض بساطة. معنى هذه الآية بساطة هي عكس القبض، فهي مبسطة وسهلة ليعيش الإنسان ويستطيع أن يعيش فيها الإنسان. والله سبحانه وتعالى يقول: ألم نجعل الأرض مهادا. مهادا أي مهاد أي فراش. وإذا قلت أنت للشخص الطريق ممهد لك أي الطريق ميسر وسهل لك. دائما نقول هذه الأرض عبارة عن كرة كبيرة جدا، فإذا وقفنا فيها نستطيع أن نقف عليها بأنها يابسة ولا نشعر أن هذه الأرض كروية. في الكون في هذا الوجود عجائب
واستكشف الآيات والأسرار. هكذا هي الأرض، خلقت بأفضل وأنسب صورة لها كما خلقها الله سبحانه وتعالى الخالق البارئ. والبارئ تعني أنه من هيأ الخلق لمهمته بدقة. فالأرض كروية لأنها أنسب لحياتنا من أن تكون مسطحة، والإنسان بهذا القوام هو أنسب لمهمته بخلافة الأرض. فقال الله سبحانه وتعالى: هو الله الخالق البارئ. والبارئ تعني أن الله سبحانه وتعالى عندما خلق الخلق خلقه من غير نقص ولا تفاوت. فقال عز وجل: ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. وقال عز وجل: والله يعلم وأنتم لا تعلمون. هو الرحمن أكرمنا وبالتفكير أمتعنا، بعقل فيه ميزنا وتلكم نعمة مزداد. رسول الله آواه بذاك الغار أعلاه، وظل بقرب مولاه، فسبحان الذي أهداه. فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها، فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها.